صباح الخير، صبحتوا لاباس؟ درت معكم الفيديو في الصباح. البنات غبرت شحال هادي، ما بقيت دخلت اليوتيوب ولا قديت ندير حتى شي حاجة. كانت ماتت ليا، توفات ليا عمتي مسكينه، الله يرحمها ويوليها برحمة الله ويرحم جميع الموتى. بقات فيا وكانت حنينه بزاف وظريفه، ومهم الله يرحمها. وكنت مشيت لدارنا، بقيت ما بقات عندي حتى شي حاجة في خضره. جيت عادا باش تقديت انا وراجلي هنا في الصباح، ودزت خديت داكشي كامل اللي خاصني. هنا خديت الخاص، خديت الخيار، هاد الخيار فن يا البنات، صغيور وزوين. خديت هنا التحميره من عند داك العطار اللي كناخد من عنده، خديت l'avocat، ما خديت الرمان. المهم خديت هادشي حتى هو، دزت خديتو من سميتو من بيم. خديت هاد الحمص هذا، لقيت هاد الكيلو، لقيت فيه الحب ديالو كبير يعني زوين. وخديت الزيت، خديت الحليب. المهم داكشي كامل اللي خاصني دزت خديتو، حيت عرفت راسي ما كاين والو وصافي. وهنايا بعد ما رديت الخضرة ورديت داكشي كامل، ولدي مشى للمدرسة. ودابا عارفين دابا الناس غاديين يوليو يجيو عندك على غفلة، وكانوا بحال هكا في ال goûter، خاص عاد نوجد داكشي اللي كيخصني. هنايا بديت اول حاجة بديت بالبطبوط، درت فيه الفينو ودرت فيه ال force والملحه والخميره، ودرت فيه واحد شوية ديال الدقيق ديال الزرع. انا اكثرية كنديرو غير بالدقيق ديال الزرع كيجي زوين، ولكن دابا مع كيجيو عندك شي حد ضروري خصك باش يجي هكا مفخفخ وزوين. ديال الزرع عارفين كيجي رقيق. ايوا صافي. هنا بعد ما درت البطبوط كيتعجن، جيت هنا كنصايب واحد الكيكات، وغادي نصايب واحد ال madeleine هكا باش يبقى يدي مع ولدي المدرسة. خديت هنايا 5 ديال البيضات كلهم، خديت كاس ونص ديال سنيده لان غادي ندير الكمية زايدة شوية، وقشور ديال الحامض، وغادي نضرب كلشي بالطرابه حتى تضعف ليا الحجم ديالو وطلع شوية. هذا باش غنزيد المكونات الاخرين. بطبوطه البنات عجنتو صافي وخليته هكا في العجانه على ما نسالي هادو، عاد باش هو نقرصو يخمر ليا واحد شوية. هنا غادي نبقى نزيد كاس ديال الزيت وشوية، غير شوية بشوية. وهنا غنزيد عصير ديال الحامضه، داكشي علاش درت السكر شوية زايد لان غتكون حامضه. والحامضه البنات كيخليها تجي رطبه وكتجي بيضة من الداخل، كتجي بيضة كتجي صفرا صافي. هنا غادي نزيد كاس ديال الحليب، وهنا غادي ندير الخمارات، غادي ندير هنايا ندير 3، ودرت هنايا 4 الكيسان ديال الطحين غربلته وخماره وصافي. وكنزيد فيه شوية بشوية في الاخير، ونحاول مني كنديرو الدقيق ما كنبقاش نحرك بزاف هكا باش ما تجينيش هكا مدقصه. واللي تا هو قال لي نشارك معاك تا هو يجرب لانني مشيت شفتو وصافي. وهنايا غادي جبت المولات دهنتهم بالزبده ودرتهم بالدقيق. هاد المولات البنات راه غير صغار ديال 5 دراهم عرفتهم، عرفتي كتجي فيهم الكيكه واعرة. وهنا هادو تاهما ديال الكاب كيك تاهما عمرتهم، وهنايا هادو تاهما غندخلهم هكا الفران يطيبوا اللي يكون سخون من قبل صافي، كنخليهم يطيبوا. هنا البطبوط بعد ما خمر ليا غادي نقش بحال هكا ونديرهم كويرات صغار بحال هكا. وهنايا نسيت راني مصيفه كاع ما رديت البال انني راني كنبان اسمحوا لي على هاد الصفا صافي. هنايا بعد ما لولبتو كامل غادي نبدا نقرص شوية بشوية حتى تطلق ليا باش هكا ما تجيني بقات ليا قاصحة وصافي. وهانتوما معنا هكا البنات. انا كندير كمية كبيرة دائما، هادشي ما كيخطانيش من الفريغو صراحة. هكا على غفلة الفطور لا جا عندك شي حاد ولا هذا، شوفوا راه كيجي منفوخ، راه غير ما لقيتش كيفاش ندير نصور لان يدي كتكون عامرة بالزيت وما كنلقاش كيفاش ندير باش نحط التليفون هنايا باش نوريكم. راه كيجي منفوخ، كيجي زوين، كيجي رطب. ماشي هكا دهنوه بعسيله والزيت ولا دهنوه باش ما حبيتو كيجي زوين، ولا كتعمروه ولا كديروه سندويشات ولا كما بغيتو. الكيكه الكبيدات بعد ما خرجت كتجي مسفجه من الداخل. هذه دابا ندير ليها السولفان وكنديرها في الفريغو، كتجبديها بربع ساعة ولا ما كاملاش كتطلق لك من الثلج. وهادو البنات كيجيو واعرين حيت ما تقلش العجينة، يعني جاو خفافين وجاو رطبين، جاو غزالين وريحه الحامض فيهم يا سلام. انا هنا حيت غنديرهم في الفريغو ما بغيتش نسقيهم، غنخليهم غير هكا. شوفوا هادو كي جات من الداخل، جات مهويه من الداخل. وهذا هو الفيديو تاع اليوم. شكرا لكم بزاف على المتابعة، وما تنسونيش من les likes والكومونتات ديالكم زوينين. وشوفوا البطبوطه كما درتي ليها كتجي زوينة، شوفوا كيف محلولة من الداخل. ايوا الكبيدات هادشي اللي كاين، وكنتمناو تدعيو ليا مع عمتي الله يرحمها ولا برحمة الله. وشكرا لكم بزاف بزاف، كنتمنى ان الفيديو تاع اليوم يعجبكم وتكونوا استفدتوا به شي حاجة، وشكرا لكم بزاف مرة اخرى. البيع زيد ندير ليها اختي 2 دراهم 2 دراهم البطبوط.